يا أختنا بالله لا يغويك ذا الشيطان، إن الحجاب فريضة. محمد، سمعت عن جمعيتنا؟ تحب تنضم لأسرتنا؟ هو يعني الشغل ببلش من الساعة 9 للساعة 12، بس رح تنبسط كثير معنا، خاصة شو حسين. هاي، ازيك، عامل ايه؟ سمعت عن جمعيتنا؟ تحب تنضم لأسرتنا؟ أحلى شي فيك يا عيونك هدوءك. هاي، ازيك، عامل ايه؟ سمعت عن جمعيتنا؟ تحب تنضم لأسرتنا؟ بموت بالجمال أنا، الله يسعدك. حلوة يما، الله لا يوفقك يا بعيد.